مصطفى العمراني من مواليد سنة 1982، أب متزوج، أب لطفلين. مصطفى العمراني بدا حياته العصامية ملي كانت عندي 8 سنوات. كنت كنشتغل في السوق، بعت الماء، بعت الكارو، خدمت مع الخضاره، دفعت الكروسه. كان الحلم ديالي فاش كنت صغير انني ندخل رياضة الفنون الدفاعية، ما تمكنش انني ندخل وانا في سن الثامنة، حتى درت سن ديال 16 سنة عاد التحقت برياضة التايكواندو. ملي بديت التحق برياضة التايكواندو بان من الوهله الاولى انني رياضي متفوق مثابر، كنخدم بجدية، غادي في مستوى كيتحسن ديالي من احسن لاحسن، حتى بديت المسار ديال الرياضي سنة 1999. بديت المباريات من تما وانا غادي كنجاهد وكنقاتل حتى وصلت الاخيرة لسنه 2004، احتليت الرتبة الاولى صعيد عصبه الدار البيضاء، صعيد عصبه الوسط. ومن ذاك الوقت من سنة 2004 لسنه 2011 وانا كنحتل الرتبة الاولى على صعيد عصبه الوسط. سنة 2006 كانت اول ميدالية وطنية عندي في بطوله المغرب، جيت فيها الرتبة الثانية. كاس سفير كوريا جيت فيها الرتبة الثانية. موراها في 2007 خديت بطوله المغرب، خديت بطوله الابطال، خديت البطولة الاولمبية، مشيت لبطولة المغرب العربي بليبيا، جبت البطولة العربية، لعبت في مصر الالعاب العربية، جبت البطولة العربية. من بعد شفت راسي انني وليت قادر على انني نكون ابطال، وقادر على انني نخلق ابطال من طينه الابطال العالميين. فتحت واحد ال salle اللي هو في الحي ديالي مع ولاد الحومه ديالي، مع ولاد الشعب ديالي. بديت كنكون في الوليدات عام على عام، كانت النتائج من حسن الى احسن. خدينا بطوله المغرب كبار، خدينا كاس سفير كوريا كبار، خدينا كاس العرش اناث، خدينا الشبان اناث، خدينا اخر بطوله المغرب في سيئات اناث. هذا هو مصطفى العمراني الانسان، هذا هو مصطفى العمراني الرياضي اللي ضرب تماره من الصغر ديالو باش يكون عنده واحد الانتاج اللي من ولاد الحي ديالو، من ولاد الشعب ديالو. وان شاء الله مصطفى العمراني من بعد هذه الحملة التضامنيه كاملة غادي يكمل الطريق ديالو، وغادي ينتج ان شاء الله ابطال اخرين كما هاد الابطال ضحيت بهم وهديتهم سبيل الله. ان شاء الله ابطال اخرين غادي يقولوا الكلمة ديالهم في المنصات العالية والمنصات العالمية ان شاء الله.